السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء، حيث سنتناول موضوعا مهما وهو الصلاة في الطائرة، وفقا لرؤية الشيخ عثمان الخميس. الجزء الأول: أهمية الصلاة في الإسلام. الصلاة هي ركن من أركان الإسلام، وهي واجبة على كل مسلم بالغ عاقل. الصلاة تعتبر صلة بين العبد وربه، ووسيلة للتقرب إلى الله. الله تعالى أمر بأداء الصلاة في أوقاتها المحددة. أهمية الالتزام بأوقات الصلاة كعبادة وشكر لله. الجزء الثاني: الصلاة في الطائرة. الرأي الفقهي. الصلاة في الطائرة تعد مسألة فقهية هامة تختلف فيها الآراء. بعض العلماء يرون أنه يمكن أداء الصلاة في الطائرة، خاصة إذا كانت الرحلة طويلة وقد يفوتك وقت الصلاة. الشيخ عثمان الخميس يوضح أن الصلاة في الطائرة مسألة تحتاج إلى مراعاة للظروف والقدرة. يفضل أداء الصلاة في وقتها إذا كانت الطائرة مستقرة وفي وضع يمكن أداء الصلاة فيه بسهولة. في حال عدم القدرة على الصلاة في وقتها بسبب ظروف الطائرة، يمكن تأجيل الصلاة إلى وقت لاحق مع محاولة أدائها بقدر الإمكان حسب الظروف المتاحة. الجزء الثالث: كيفية أداء الصلاة في الطائرة. أولاً: التحضير للصلاة، التأكد من الطهارة، وإذا لم يتوفر الماء يمكن استخدام التيمم. اختيار مكان مناسب للصلاة داخل الطائرة بحيث لا يتسبب في إزعاج للركاب. ثانياً: أداء الصلاة. في حال توفر المساحة، يمكن الصلاة في وضع قائم أو جالس حسب القدرة. يفضل التواصل عن طاقم الطائرة ضمان تأثير الصلاة على سير الرحلة. الجزء الرابع: ختام النصيحة والتوجيه. ينبغي على المسلم الالتزام بما يراه الفقهاء مناسبا للظروف، والاهتمام بصحة الصلاة وعدم إزعاج الآخرين. الأهم هو النية الطيبة والحرص على أداء العبادة بقدر الإمكان وفقا لما يتاح. الخاتمة: نتمنى أن يكون هذا العرض قد قدم لك فكرة واضحة حول كيفية التعامل مع موضوع الصلاة في الطائرة بناء على رأي الشيخ عثمان الخميس. تذكر أن التيسير في الدين مطلوب، وأن الله لا يكلف نفسا إلا وسعها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.